انت في سوسه فما، كما قلت، فما public، عندك public، فما عباد تتبعك على اليوتيوب ويسمعوك. في سوسة فما اسامي معروفة اكثر ونجموا نقولوا من génération تاعك، ها اليوم نلقاوهم كما قالت سناء موجودين في les médias، مسمي جي رادي ريدستا، عندهم public نتاعهم. كيفاش تراهم انت الساعة؟ والله جي هذاك ما عادش تحكي لي عليه، خاطر هذاك عطاه في حيط. هذاك جاي يربط في ساقين البغل، ربط ساقيه، واضح وفهمها كما تفهمها. من غير ما ندخلوا في ما دخلتش معاك، يعني قلت لك جاي يربط في ساقين، ما قلت لك الطمع وقطعان الرقبة متحادين. كنت عندك style نتاع موزيكا. انت كلاشيتو déjà. نكلاشي CV الحبس وفي خاطر قرر.